راكم خوتي خواتاتي؟ ça va عليكم؟ كلشي بخير؟ هاني الامور؟ كما كتشوفوا، اليوم عرض ديال الغميضه في المسرح بالمسيك، واللي كنحييو العميم عبد اللطيف الخمولي اللي ساعة مبروك عاوتاني تلاقينا، وكنتمناو الله يعطي صحيحته والله يطول في عمره الاستاذ عبد اللطيف. الغبور ديالك، ولكن فكرتي من اخر تلاقينا جديده. هي تلاقينا بجديده. يلا قال لك الغبور. لا، تلاقينا بجديده، حنا دابا نسيت. كنتلاقاو بالمسيك. بالمسيك. هذا المهرجان هذا اللي كنتمنى له التوفيق والجميع الفاعلين عليه، المشرفين عليه. انا عندي واحد الملاحظه، وهي انه خص الناس تهتم شوية بالطفل. مسرح الطفل. يعني خص على الاقل هذه المهرجانات اللي كتنظم وهاد التظاهرات نعطيو للطفل حقه حتى هو، لان الطفل راه هو رجل الغد. خاصنا نهتموا به ونعطيه واحد الحيز حتى هو ديال الفرجه. هذا هو الطلب اللي عندي انا، لانه دائما شي عرض ان شاء الله. دائما كنشوف شراكة. مهرجانات وكذا وهذا، ولكن كيتستثنى منها الطفل. فممكن على ان الطفل ننظموا ليه صبيحات، عروض مسرحية في الصباح 3 الى الصراحة العميم، انا فاش يلاه بديت في هادشي ال domaine، بديت نيت مسرح الطفل وهادشي ديال البلاوه الى غيره، ولكن نيت انا لاحظت انا حتى واحد ما بقى كيدير هاد المهرجان الطفل ولا شي حاجه. واش ما فهمتش انا شنو؟ ما كرهتش نعاودوه. انا نيت عندي بعض شي الصور، ان شاء الله نصيفطهم. انا ما عرفناش علاش بحال مقارب. انا بعدا بالنسبة لي بحال كنشوفوها في école privée. لا، غير الاهتمام، غير الاهتمام. شوف، الا يقدر الاهتمام. الا كان الاهتمام بهذا المجال هذا راه غادي يكون كل شيء. يعني ما فيها حتى شي. انا ما كنتكلمش، انا كنتكلم على كاين واحد المجموعة ديال الفرق، عام جوج عام. فرقات ولا ثلاثة كتهتم بالمجال الطفل، الانسان يقدم يبرمج لها واحد العرض ولا جوج لا ولا حقيقة نيت باش حتى مسرح الطفل الحضور مزيان. باش الطفل يكون الحضور ديالو في المهرجان كاين. كما قلتي انت شحال انا لاحظتها بان المهرجان الطفل هو اصلا فاش كنحضر ليه واحد الخطرة نيت دار هنا في المسيك، ما عرفتش كاين جميع كان دارتو vraiment bloc اكثر من هذا الشيء، تبارك الله. لا، انا ما كنتكلمش على مهرجان ديال الطفل. لا، مسرح الطفل أنا او مهرجان كنقول الطفل على بحال ان اي مهرجان كما كان، فهمتي، على الاقل نبرمجوا نسيبليو حتى الوليدات. Bien راه sûr، واحد الادماج. هما الاساس، هما الاساس. ولهذا الاستاذ عبد اللطيف، ساعة مباركة اللي الله شفناك. يحفظك، الله يحفظك. والله يعطيك صحتك، ونتمناو نيت هذا الشيء اللي قلتي يكون عن جديد وديما. ويوصل.